زادكم الله علما ونورا وبركة وهداية وتوفيقا. بعدها أدعو الخطيبة عائشة بن سكندر من الصف الخامس، موضوعها ما يجب على المسلمين تجاه القرآن، فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، يا رئيس الحفلة والضيوف الكرام والعلماء العظام والمعلمون والمعلمات وأخواتي في الله، أنا عائشة بنت محمد سكندر من الصف الخامس أريد أن أخطب أمامكم خطبة مختصرة. موضوعي اليوم ما يجب على المسلمين تجاه القرآن. أيها المستمعون والمستمعات، فإن القرآن هو كتاب الله المبين وحبل الله المتين وهدى للمتقين ورحمة للناس أجمعين، وكل ما تضمنه حقا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وهذا القرآن أنزله الله على خير عبده محمد صلى الله عليه وسلم ليهدي به قلوبا غلوفا وأعينا أميا وآذانا سما، ليخرج به الناس من الظلمات إلى النور ومن عبادة الأوثان إلى عبادة الرحمن، كما قال الله تبارك وتعالى في سورة النحل: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وقال موضع آخر في سورة المائدة: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. فإذا علمنا تلك المقاصد التي أرادها الله بإنزال هذا الكتاب، يجب علينا أن نعرف أيضا ماذا يجب على المسلمين. أيها المستمعون والمستمعات، أذكر بعض المقاصد لكي يعرفها المسلمون ثم سيسلكوا تلك السبل. الأول، ما يجب على المسلمين نحو القرآن هو أن يؤمنوا بأنه الحق من رب العالمين، وأن الله قد تكفل بحفظه إلى يوم الدين، فلا يمكن تغييره ولا تبديله ولا تحريفه أبدا، كما قال الله تبارك وتعالى في سورة الحجر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وكذلك على المسلمين أن يكثروا من تلاوة هذا القرآن، فإن لتلاوته فضلا كبيرا وأجرا عظيما وثوابا وافيا، وأن القرآن الكريم والسنة حافلان بأدلة كثيرة التي تنص على أهمية تلاوة القرآن وفضله. فمن القرآن كما قال الله تبارك وتعالى في سورة الفاتر: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. أيها المستمعون والمستمعات، ولكن أين المسلمون من تلاوة هذا القرآن؟ وأين تلك البيوت التي كانت ترد بأصوات القرآن الكريم؟ ولكم كان مبعث الأسف والهزن أن في كثيرا من البيوت لا يتلى فيها القرآن أصلا، بل جعلوا بيوتهم قبورا. وكذلك يجب على المسلمين أن يعملوا بما فيه من أوامر ويتركوا ما فيه من زواجر، فالذي يتلو القرآن ولا يعمل بما فيه فمثله كمثل الحمار يحمل أسفارا، وأن الله تبارك وتعالى شبه اليهود بالحمار لما تركنا بالتوراة، كما قال الله تبارك وتعالى في سورة الجمعة: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها
كمثل الحمار يحمل أسفارا. وكذلك تبليغ تعاليم القرآن. فانظروا إلى قوله صلى الله عليه وسلم في صحيح البخاري: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون والمستمعات، وانظروا إلى جميع تلك الآيات والأحاديث التي تبين أهمية تبليغ القرآن، ويجب على حامل القرآن أن يبلغوا من تعليمه في الناس ويعموا نشره في المجتمع. ويجب علينا أن يمنه الذين لا يعلمون العربية وتفاسير القرآن وتراجم معانيه التي نقلت إلى اللغة الإنجليزية أو الأردية وما إلى ذلك. ويجب علينا أن يبلغوا من تعليمه في غير المسلمين أيضا، ويبينوا أمامهم من القرآن حقيقة الإسلام وبطلان الأديان الأخرى، وحقيقة الموت والبعث والحساب والجنة والنار وثواب المحسنين وعقاب الظالمين، ويرسخوا في نفوسهم ويثبت في أذهانهم من أدلة القرآن بأنه لا فلاح ولا نجاح لا في الدنيا ولا في الآخرة إلا بأن يؤمنوا بهذا الكتاب ويعملوا بمقتضاه. أخيرا أدعو الله تعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا، آمين ثم آمين. وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.